شربوا لهم. المفروض خاصك الدري ملي كتشربوا الدواء كيصبح شوية على شويه. انا ولادي كانوا شوية على شويه، مرة كيزيدوا، oui. خطره ما كياكلوش. واش اللي هما عندهم عام و4 شهور، واش من تعطيهم الرضاعة يشدوها ولا ما يشدوهاش؟ انا ولادي ما كانوش كيشدوها هي كاع في خطره. اليوم الصباح وقفتها، شربتها غير لما لحقتوا ليها. فمن مشيت دابا عاد عطيتهم الدواء، وهي من عطيتها الدواء رداتو رداتو بحال الحليب في القط. من بقيت كندير لها ها ها، صافي غيبت ليا البنيديه. جبتها للطبيب اللي هنايا، قالت لي اختي جبتيها معطله، هادو سيري ديهم القنيطره. قلت لها اختي ما عنديش الامكانيات باش عنديهم انا القنيطره. قالت لي ماتت. ولا ماتت فينا. ماتت عاد دابا، مات ليا الاخرى عاد دابا، الاخرين. هما توام. هما توام، باقا ليا وحده وباقا ليا الاخرى مولات 6 سنين. من قلت لها انت اختي عتقي لي هادو دابا، قالت لك سيري القنيطره. عمرت لي قنيطره. علاش النهار الاول ما عمرت ليش قنيطره؟ علاش حتى دابا حتى توفات لي انا بنتي عاد عمرت لي هي قنيطره؟ علاش؟ كنقول لها انايا شوفي لي شي حل معاهم، قالت لي ما عندي ما ندير لك، هزي ولادك وسيري شربيهم دواء. دابا من شافت توفات وحده عاد عمرت لي الاخرى قنيطره. علاش معمره لي انا دابا قنيطره؟ علاش؟ علاش؟ وانا ما ما عنديش. فيها لا طبيب الاطفال، ما فيها لا بياصات، ما فيها لا l'ambulance، ما فيها حتى شي حاجه، ما فيها حتى الاسعاف، ما فيها حتى شي حاجه. تقول سير اخويا براسك، سير القنيطره، سير للرباط، سير للسويسي. لان حنا راه خصنا هذا المرض هذا منتشر دابا بزاف. هذا المرض منتشر بواحد الصفة عناية من صفة كبيره. على المندوبيه ما دارش حساب هادشي. والمندوبيه ما كتقول كتدير المندوبيه، حنا ما جاتنا حتى شي حاجة من الوزارة باش حنا نقوموا بهذا الشيء. دابا شنو؟ حنا سيدي ما عندناش، نعم. وفاة الحالة الثانية اليوم. هذه والبارح. هذه الحالة الثانيه. نعم، هذه الحالة الثانية سيدي. واخا باش غنتظروا دابا؟ دابا كنتظروا سيدي، قال كتدي ديها فين ديال القنيطره ولا علاش ديها. قنيطره؟ علاش ما كاينش؟ قال لك حنا ما عندنا حتى شي عنايه، ما عندناش حق باش نشدوا الاطفال. شنو المشكل اللي عندها بالضبط بنتك؟ نعم. شنو المشكل اللي عندها بالضبط؟ عندها بالضبط عندها مرض بحمرون. باش دوش. قال لك ما عندناش المندوبيه، ما عندناش، ما عطيناش هنا باش نشدوا الاطفال. دابا.